Orthographe. Les noms féminins en IE. الأسماء المؤنثة اللي كتنتهي بإي. Lis ces noms à haute voix. اقرأ هذه الكلمات، هذه الأسماء بصوت مرتفع. Quels sons ont-ils en commun؟ شنو هو الصوت؟ ما هو الصوت اللي عندهم مجموعين؟ الصوت المشترك بيناتهم. C'est le son I. حنا نجربو واش بصح لو son I ولا لا. ديما من تشوف بين معقوفتين عرف راه كنهضروا على الصوت، على الصوت ماشي على الحرف، ماشي على الكتابة. نقراو هاد الكلمات هادو بعدا. Une toupie. La souris. Une boulangerie. Une brebis. La bergerie. إذن شنو هو الصوت اللي كيتكرر؟ هو الصوت إي. الصوت كتلقى معقوفتين كنهضروا على الصوت ماشي على الحرف. علاش؟ شنو الفرق ما بين الصوت والحرف؟ مثلا هنا هادو كيتسموا اي او، هادو حروف كتابه اي او، ولكن بجوجهم كيعطيو الصوت. هاد الصوت هذا اي، صوت اي. برجري واخا كيساليو باي او. هنا ان بروبي هي اي اس ولكن كتعطي نفس الصوت. يعني بجوج لا بغينا نكتبوهم كتابه صوتيه نكتبوهم بهاد اي هاد. برجري، بروبي، نفس الصوت كيساليو به. Je réfléchis et je manipule. Les garçons jouent à la toupie. الأطفال يلعبون طريمبو، هاد الحاجة هادي هي لا توبي. La brebis passe devant l'écurie. النعجة يعني الأنثى الخروف باس كدوز قدام l'écurie أمام الإسطبل. La nuit في الليل. فاطمة allume une bougie. تشعل شمعة. La sonnerie marque la fin du jeu. La sonnerie يعني الجرس يحدد نهاية اللعبة، يعني ملي كيصوني كتسالي اللعبة. شنو المطلوب منا؟ إذا لاحظتوا بأن سطروا على مجموعة من الأسماء، سطروا على لا توبي، ليكوري، هذا لا توبي، ليكوري الإستابل، لا سونري الجرس، لا بوجي، une bougie الشمعة. Les mots soulignés sont-ils masculins ou féminins؟ هاد الأسماء اللي سطرنا عليهم واش مؤنث ولا مذكر؟ تلاحظ ديتيرمينو اللي قبل منه باش نعرفوه. لا إذن هادي مؤنث. ليكوري كنقولو اون écurie ما كنقولوش ان écurie. لا صونري ها لو ديتيرمينون بينا بأن هادي مؤنث. هنا اون بوجي بينتنا بأن هادي مؤنث. إذن لي مو سولينيي سون فيمينان، الأسماء اللي مسطرين عليها راهم في المؤنث، سون فيمينان مؤنث. Par quel son se terminent les mots soulignés؟ أين الصوت اللي كيكملوا به هاد الجمل، هاد الكلمات المسطرين عليهم؟ هاد لا تو بي إي، l'écurie، la sonnerie، une bougie. إذن les mots soulignés se terminent par le son I. الصوت عقل كتلقى بين معقوفتين كنقصدو الصوت. Comment ce son est-il écrit؟ Elle s'écrit en IE كيتكتبو بإي E. لاحظتوا بوجي IE، sonnerie IE، toupie IE، l'écurie IE. باش كيكملو بإي E. Ce que j'ai appris، le son ماشي الكتابة، le son صوت I بين معقوفتين à la fin d'un nom féminin في نهاية اسم مؤنث s'écrit généralement تكتب عامة
إي أو. في المؤنث الصوت من تسمع شي صوت إي في اسم مؤنث راه تعرف بأنك غادي تكتبو في الغالب إي أو، ولكن راه كاينة بعض الاستثناءات غادي نشوفوهم من بعد. اكزومبل مثال لا بي واحد الفرخ صغير، لا بي نوع من العصافير. اون توبي هي داك ترينبو. لا بيرجري هي الزريبه اللي كيكونوا فيها الغنم. لا بولونجري المخبزه. هنا لي زيكسبت هادو القاعده العامه بان من تسمع الصوت اي انت ما كتعرفش مثلا تكتب لا بي، سمعتي لا بي وما كتعرفش تكتبها، ولكن سمعتي الصوت اي وعرفتي بانها مؤنث، اذا غتمشي ديريكت دير لها اي او. واضح؟ سمعتي اون توبي ما كتعرفش تكتبها، سمعتي الصوت اي كتعرفش تكتبها، اذا كتسالي وعرفتيها مؤنث كتسالي باي او. هكا كتقول القاعده. كاينه بعض الاستثناءات هما هادو، مثلا اون بروبي ما كتكتبش باي او، اون بروبي. اون فورمي كتساليها باي. une perdrix IX. une souris IS. عقلوا على هادو هما الاستثناءات اللي كاينين. اذا القاعده هي هذه انها تسالي باي او. اي حاجه عندها الصوت اي في الاخر ومؤنث كتسالي باي او. الاستثناءات هما هادو عقلوا عليهم حفظوهم. une brebis نعجه. une fourmi نمله. une perdrix حجله طائر ديال الحجل. une souris فأرة، إما كنقصدو بها الفار ديال بصح ولا ديك لا سوري ديال l'ordinateur. Je vérifie mes acquis. Complète avec la terminaison qui convient. IE ولا IS ولا I ولا IT ولا IE ولا IX. داك الشي راه نشوفوه واخا غير من القاعدة غنقلوه. قالك كمل ليه هاد الكلمات ب IE ولا IS ولا I ولا IT ولا IE ولا IX. شفنا القاعده وشفنا الاستثناءات يعني من خلالهم غنحاولوا نخدموا. هنا قالك ان بيردغي اي اكس غتكمل حجله. اون سوري فاره اي اس. اون بي فرخ اي او. اون بوجي الشمعه اي او. اون فورمي اي. اون توبي اي او. écrire اكتب deux noms qui se terminent par IE. اكتب لي جوج كلمات اللي كيساليو ب IE. هادشي من اختياركم، انا كنعطيكم اقتراحات وصافي. une pharmacie صيدليه. une bougie شمعة. une mairie البلديه. un nom qui se termine par IS كلمة اللي كتسالي ب IS. une brebis هي النعجة ولا خروف مؤنث. une souris هنا فأرة. وهكا سالا الدرس ديال اليوم. الدرس كان واضح وسهل.